اللهم أمطر على قبور من اشتقنا إليهم وروهم برحمتك. اللهم اسقهم غيثا ترتوي منه أرواحهم وتغسل معها ذنوبهم. يا رب اغفر لأرواح تراها ولا نراها، ضمها تراب القبر فاشتقنا لها وهي عندك. يا رب اجعل مأواهم الجنة وارحمهم بواسع رحمتك. أسألك ربي أن تنعم لهم بالمغفرة والعتق من النيران، وأن تجعل مسكنهم الجنة.